ما طول جيت من الزيارة وكنت بزيارة موسى الكاظم، خلنا نمر ببكر واعطيه ثواب خطيه يوديه لاهله. هلا بابو الحب، لك وين كنت؟ هلا بيك، كنت بالزيارة والله واندعيت لك. كنت بالزيارة مو؟ اكيد شفت حاتات وبنات حلوة. لا ما شفت. يا معود تقول غيرها، لك يقولون الملابس اللي لابستها البنات بالزيارة فضيحة كلش. يابا والله ما شفت. لك اتركنا من البنات، الولد لك واحد احلى من الثاني. بكر لك صدقني ما شفت، كل شيء ما شفت، الله شاهد كل شيء ما شفت. اوه لك انت وين رحت؟ بس فهمني وين رايح؟ رحت لزيارة موسى بن جعفر. هسه ما علينا، تظن هاي العلاقة اعطيني اياها. هدها، هاي العلاقة مو الك، حسبالي انت ادمي وتستاهل، جبتها على مود تاخذ لاهلك ويستثابون بيها، انا رايح. والله ما ادري ايش اقول لك. روح، لا رقم لا ابنك، ايش ما جايب علاقة وما اعطاني اياها. يلا. استغفر الله يا الهي، هذني مو مالاتي وانا ما يصير اتصرف فيهم، هذني مالات الامام. استغفر الله يا رب.